مازال ما لقيتش هذاك اللي غيعطيني داك 100 مليون اللي كنت طلبت. دابا فايته طالعه انت. فايته طالعه oui. ايوا مازال ما لقيتش هذاك اللي غيعطيني داك 100 مليون اللي كنت طلبت. صراحة هبطي لزبور امك 100 مليون لقيتها حتى انا. هبطي 100 مليون. كتخري بسطيله الحوت. والله الا قالت لي اعطيني 100 مليون. وحده قالت لي شحال بالاورو. شوفي انت شحال بالاورو. 100 مليون هي 100 مليون اورو، 100 الف اورو. شنو شحال بالاورو؟ شحال غتكون بالاورو؟ باينة. السلام عليكم. عين في قوتك يا مكبوس عليا يا قوتك. اللي باغا تزوج تكتب لي انا. الزبل هذا تا ما فهمتوش انا، ما فهمتوش شحال عندهم من compte هاد الزبل هذا. ما عرفتش هذا شحال عندهم من compte، شحال من compte عدد المرض هذا. اش قال الفقيه بوطاقيه؟ ما سمعتوش شنو قال مزيان. اش قال الفقيه بوطاقيه؟ اش قال الفقيه بوطاقيه؟ بوس هالي. اعوذ بالله، اعوذ بالله، اعوذ بالله، اعوذ بالله. اجي نوريكم المهم ما تيتيزاش. اجي المهم ما ديريناش. اجي bloque. سلام. الكاميرا ديالك كدير الفقيه بخير؟ مزوق. الكاميرا ديالك عواشر مباركة. والله حتى الفقيه بغيت نسلم عليك ونبارك لك في العواشر. وليت بغيتي تبيني مصاتك. هبطي انا نزبور امك. هبطي من التصياد الخاوي. ما لقيتي ما ديري هذوك التصويره. ولا هادشي اللي بغيت. تسلام ما بالي سلام. عطينا الحمار تاع بوك. ما واش كتحشموا نتوما كاع. المراقات ما بقاوش عندكم. خصنا شي برهوشات، شي بعلوكه طالعين. والله نعلق حفه تاع لوبيا والحرام. لوبيا اش غدير لي؟ ما عندك ما دير لي. اللي باغا تزوج كتب لي انا. كنت تقول لي اقرا سورة الفاتحة ما يقراهاش، لسانو يديرها. الحمد لله. وضع حرام يولي نصراني، يولي في النطق ديالو نصراني بحال ما عمرو قرا العربية. ولكن الله ينعل القا، الله ينعل الزا، الله ينعل الطا، الله هادي نخرجوهم مزيان. الفم مرودي عليها ان شاء الله باذن الله. نهار تبغي تموت وتبغي الشهادة تلقى غير هاد الكلمة، الله ينعل، الله يستغفر الله، اشهد الله ينعل، اشهد الله ينعل، اشهد الله ينعل القا. هما اللي غيخرجوا لك باذن الله، تختم بهم مسخوط الوالدين ويجي الدعاء يقول اللهم. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة، اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا شهادة أن لا إله إلا الله محمد رسول الله. مني غتجيك؟ مني غتجي لزبور امك الشهادة وانت في امك النهار ومطار وانت في ولد القاف ولد الزا ولد الطا؟ مني غتجيبها؟ مني غتجيبها ينعل طاسيل تبوك؟ شكون اللي باغا تزوج تكتب انا؟ اللي باغا تزوج تكتب لي انا ولا UP ولا مهتمة. هاد الشوشو اللي من الصحيح كتقول انا. علاش كتقولي انا؟ راه غنبلوكيك، راه عندك privé، تعاودي تكتبي انا نبلوكيك. بلاتي طلع اختي. اما واحد ظريف ولا كيرقد على كرشو، تعرف على واحد الشينويه. السلام عليكم ورحمة الله. دير وجهك، كدايره الفقيه بخير؟ ديري وجهك. صيفط ليا cam. انا نصيفط ال cam بلاتي. وبلاتي كداير انت بخير؟ بلاتي بلاتي bloque. هاد صحابات صيفط ليا cam، هادو هما صحابات هادو هما البنات كيقول لك في عندك الفيس، عندك الفيس. هما هادو ما كيكونوش كيعرفوا الفرونسي، هرقاويات يلا كيفهموا هاد الكلمات اللي كيقولهم ال cam، عندك فيس، عندك الواتس. هاد النوع هادو اخطر نوع هو هاد النوع. عندك الفيس وصيفط لي invita ونتعرضوا في l'anniv، تعيط لينا l'anniv. هما هاد النوع هذا اخطر نوع هو هاد النوع هذا. اللي باغا تزوج تكتب لي انا ولا UP ولا مهتمة. اللي باغا تزوج خاص لحد الان ما بالش خصها تبان لي شي بنت في commentaire. لحد الان غا اللوبيات غا المحنسرات. غا اللي عندها شي طريقه مجموعة جاية جالسة لي هنا، ها اللي عندها شي كريدي عند مول الحانوت. ارى لي شي بنت الناس. السلام عليكم.